انا مثال من الشباب الضائع هذو كاع اليوم، انا جميع واحد يتناول المخدرات. انا من 2008 و 2023 كاشيات، jamais حبست كاشيات. 2016 زدت دخلت في حاجة واحدة اخرى باش ما نحكوا بالتفاصيل. وخاوتي، اي حاجة اي حاجة اي حاجة لازم لها جهاد. اي حاجه، الصلاة لازم توالفها، لازم تطبع روحك في الجامع. ال sport كيف كيف، خدمة كيف كيف، manque كيف كيف. لازمك راح تكومباطي ولازم دير ربي في قلبك، parce que هاد الناس ما حيديروا لك والو. الناس يقدروا capable يقدروا يزيدوا عليك، فاهم؟ الناس واش يبينوا لك؟ يبينوا لك باللي انت انسان ماكش راح تقدر تخرج كاع من وين راك راح تقعد هكذا في هاد الكاشيات. ويبين لك هذا الدواء كي تحبسه يبين لك باللي انت انسان خلاص ما تقدرش تكومينيكي، والحاجة اللي تحبسها toujours ما تعاودش تولي ليها. وهذا ما كان، باش ما نطولش عليكم خوتي، وربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يعفو عليكم كاع، وان شاء الله نشوفكم من الاحسن. السلام عليكم.